السلام عليكم الاخوان ديالنا. اليوم ان شاء الله جاتنا اجمل صدفة مع الاخ ديالنا بلال المغربي، عنده page ديالو، مشفع ديالنا الامام المسجد الاشاره. خليكم معاه تشوفوا. السلام عليكم. السلام عليكم اخ سلمى، لاباس؟ يا لاباس. لاباس الحمد لله، الله يرحمه. حمود. المهم عندك page ديالك بلال المغربي قلتي؟ اه، عندي بلال المغربي في فيسبوك ديالي. مزيان. من رمضان ما شفناك في الجمال. مع الظروف، مع الشغل، كان عندي شي حاجة على داك الشيء. واليوم سبحان الله صدفة تلاقينا مع الاخ سلمان ديالنا. والله الا صدفة هنايا وقلنا نعمل شي فيديو عطيتنا. المهم خليكم باش تسمعوا واحد الايه تجويديه قرانية. بسم الله. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحج أشهر معلومات، فمن فرض فيهن الحج فلا رفث ولا فسوق ولا جدال في الحج، وما تفعلوا من خير يعلمه الله، وتزودوا فإن خير الزاد التقوى، واتقون يا أولي الألباب. ليس عليكم جناح أن تبتغوا فضلا من ربكم، فإذا أفضتم من عرفات فاذكروا الله عند المشعر الحرام، واذكروا كما هداكم وإن كنتم من قبله لمن الضالين. تبارك الله عليك. صدق الله. الصوت ديالك مزيون ما شاء الله. بارك الله فيك اخي سلمان، وهذا كان شرف لي نتلاقى باخ سلمان. شحال هذه وانا كنت كنتمنى نتلاقاه، واليوم تلاقيناه، ودعمه اخي سلمان كيستحق كل الدعم. بارك الله فيك اخي. شكرا، تحياتي لكم كامل بكم. السلام عليكم.